بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام. فيديو اليوم إن شاء الله باش نخدموا غريبة الحمص الزمنية بالوصفة الأصلية. غريبة الحمص صوابع من غير ماكينة بثلاثة مكونات أكاهو وبطريقة بسيطة. أما قبل ما نبدو في الوصفة باش نطلب منكم تشتركوا في القناة إذا ما كنتش مشتركين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وتوا نبدو في الوصفة. لهنا عندي 500 جرام حمص مرحي، من المستحسن يكون بلدي ومكوش في الدار، انا لهنا شريته جاهز. باش نزيد عليه 250 جرام فرينة و200 جرام سكر محور. هذه هي ال recette الأصلية متاع غريبة الحمص من غير حتى إضافات، وهذه أسهل طريقة. باش نخلط المكونات الجافة الكلها مع بعضها، ومن بعد باش نزيد لها 250 جرام زيت نباتي ونعجنها كما تعودتوا عليا. انا راني ما نرحيش الغريبة باش نرتاحها ليلة كاملة، ومن بعد نرجع مع بعضنا نشوفوا طريقة التشكيل. وبعد ما ارتاحت الغريبة توا باش نبداو في التشكيل. باش تاخذ طرف عجينه على قد الكف نكورها، وبعد باش نخدمها boudin، وبالطبيعه تجودوا ال boudin على حسب حجم الصوابع اللي تحبوا عليها. من بعد باش نقصها صوابع، وباش نعمل فوقها رشمه بسكينة وندخلهم لل four 150 درجه لمدة 20 دقيقة. وهذه الغريبة بعد ما خرجت من ال four. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من فيديو اليوم، وان شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم. وتوا بقى لي باش نقول لكم كان لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.